السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا أخواتي في قناتي مطبخ شكري. اليوم ما شاء الله غادي نحضروا واحد بسيطلات نتاع الدجاج كيجيو غزالين اقتصاديين بدجاجة وحدة فقط نتاع 2 كيلو. دجاجة نتاع 2 كيلو تصايب لكم هاد الكمية ما شاء الله الهائلة بإذن الله تعالى. الوصفة هذه كنديرها دائما، كنحضرها تحضيرة رمضان، كنسبقها في قبل الوقت يكون أفضل باش يبقى لنا الوقت إن شاء الله. كما كتشوفوا الطريقه انا كتعجبني هاد الدائريه هذه، هاد المربعه سمحوا لي كتعجبني انا. الاخوات بغيتوهم ديروهم دائريين ديروهم، ما كاين حتى شي مشكل. وشكرا لكم بزاف على الفيديو اللي سبق يعني كتسولوا فيا، جزاكم الله كل خير. شكرا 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 بزاف اخواتي، الله يحفظكم. وغادي نبداو اخواتي، غادي ندير المهم 2 كيلو نتاع الدجاج. الدجاجه الا كانت صغيره ديروا المهم 2 كيلو، المهم بالعبار انا كانت عندي 2 كيلو. هنا غادي يكون عندي اخواتي في التوابل معلقه نتاع الزنجبيل، معلقه نتاع الكركم، معلقه نتاع البزار، ما كاملاش البزار ما ديروا ما تكتروش، ومعلقه نتاع توابل المره اللي فاتت غلطت قلت لكم توابل السمك، توابل الدجاج يعني العطريه نتاع الدجاج، الكاري او لا المهم العطريه نتاع الدجاج كتجي زوينه. وهنايا اخواتي درت واحد الدويمه صغيره نتاع البنه، بزاف الاخوات كيخافوا منها ما ديروهاش، ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. المهم انا درتها يعني كيكون فيها الزعفران كتعجبني كنديرها. وغادي ندير الماء، عندي هنا كاس د الماء اللي حطيت حدايا، كنبقى نحرك. المهم غتشوفوا على الكميه الدجاج اللي عندكم، ما تكثروش الماء عاوتاني بزاف، خص ديك العطريه تبقى هكا شاده باش غير اللي يقدكم في داك باش ترقدوا الدجاج ما يبقاش شايط. كنحرك هكايا صافي، وكنجيب داك الدجاج ديالي وكنغطسوه هنايا مزيان في داك التوابل ونحطهم لجنب. ديروا هاد العمليه لو كديروها ليله قبل يكون افضل، هذاك الدجاج كيشرب داك التوابل كيجي بنين اكثر. او لا ساعه قبل الوقت، مهم ساعه قبل ما طيبوه. انا الصراحه شحال هادي كنت كنطيب ديريكت، لكن دابا لقيت الطريقه افضل، يعني كتعطي البنه اكثر. اللي عنده الوقت علاش لا. المهم اخواتي 2 كيلو اللي كاين هنايا، 2 كيلو تبارك الله تخرج لكم ديك الكميه كامله اللي درت. من بعد تعرفوا علاش خرجت لي كميه كثيره. وهنايا داك وريتكم دوك الجناح والظهر نتاع الدجاجه يعني حيدتهم، ما درتهمش لان ما فيهمش اللحم. ديال الاكثر يديروا الفخاد الصدر هو اللي يكون افضل. هنا كندير واحد الكميه نتاع زيت الزيتون مع زيت المائده مخلطين صافي. وغادي نقليه الدجاج هذا الاول بلا بصله، في الاول ما كندير له حتى شي حاجه حتى داك الماء اللي كيشد نتاع دوك اللي كنا حاطين فيه كنخليه من بعد، ما كنديروش في الاول. مهم باش نقلي الدجاج باش ما تبقاش فيه الريحه ديال الزفوريه. صافي غادي نغطيه. وهنايا غادي ندير اللوز، المهم نشوفوا شحال نتوما الكميه اللي بغيتو. راه زعما تقدروا ديروا كاع بلا لوز، صراحه انا شحال مره كنديرهم بلا لوز. اخوات اللي بغاو يقتصدوا مثلا ما يديروش، يعني كتجي زوينه حتى لو ما فيهاش اللوز. المهم كنغسلو الاول، كنغسل داك اللوز مزيان، كنحيدو داك الماء ديالو يعني حتى كتحيد منه داك اللون هذا كيبقى رجع الماء ديالو بيض، عاد كنديرو فوق النار. وهنا رجعت للدجاج كنحركو صافي تحمر شويه تقلى على هذا الشكل هذا. دابا عاد غنزيد ديك البصله تقريبا انا درت شي 2 كيلو اللي درت نتاع البصله. من بعد تعرفوا علاش الاخوات اللي ما باغينش ديروا فيها البيض ما دارش في هاد البصيله البيض، ما ديروش هاد الكميه نتاع البصله، غديروا غير كيلو نتاع البصله. اللي بغى يدير البيض يكثر شويه الكميه. سمحوا لي. بالنسبه للبيض كاين الاخوات اللي ما كيبغيوهش، انا بالنسبه للبسطيله نتاع الدجاج يعني كتكون فيها البيض صراحه كتجي بنينه بالبيض. ودرتها قبل بلا بيض يعني لكم الاختيار. هنا كندير القزبور واحد الكميه صافي كنغطيها، ما كنديرش فيها الماء اخواتي. واحد 2 فصوص نتاع الثوم ضروري على داك الدجاج باش ما يجيش زفر. 2 عويدات نتاع القرفه حطيتهم صافي. وغادي نخليها. من بعد غادي نزيد على داك الماء اللي شاط اللي فيه العطريه هذاك، غادي نزيدو من الفوق. اخواتي ما زدتش فيها نقطه نتاع الماء انا، صافي هادشي باش طابت. يعني ديك البصله تبارك الله 2 كيلو راه تلقات الماء. صافي كنرجع داك اللوز كنحيد له القشره نتاعو، كنحطو في كاسرونه تحطوا عليه زيت بارده، ما ديروش الزيت تسخن عاد تحطوا عليه اللوز.
كيتحرق. المهم اللوز راه كيطيب، الطنجره ديالي صافي قربات طيب حتى هي كملت، اللوز تقلى. غادي نحيد هاد الدجاج هذا صافي طاب تفرتت كاع دغيا دغيا كيطيب. حنا عندنا الدجاج الصراحه ما يعني ماشي داك الدجاج اللي كياخذ الطياب. صافي نحيدوه نحطو في واحد الشبكه نصفيه. مازال جايين وصفات ان شاء الله اخواتي من تحضيرات رمضان باذن الله تعالى. كنحضروا هذا الشيء هذا باش يبقى لنا الوقت للعبادات ان شاء الله باذن الله. كاين اللي ضد هذه الفكره كيبغي يحضر كل شيء في نفس النهار، لكن انا كنقول يعني النهار قصير، ولو كنحضروا كل شيء في نفس النهار يعني الانسان ما يبقى له الوقت لا القران، لقراءه القران، لا حتى شي حاجه. افضل انسان بحال الحويجات الصغيورين يوجدهم قبل الوقت. هنا كنزيد شويه ديال القرفه وغادي ندير عليها انا العسل. المهم هاد السيروب هذا اللي غادي ندير انا، ديروا العسل ديروا السكر، شوفوا لكم الاختيار اخواتي. كاين اللي كيبغيها مالحه شويه، كاين اللي كيبغيها حلوه. انا كتعجبني بسطيله تكون حلوه. الصراحه راني زدت من بعد لقيتها مازال جاتني شويه مسوسه وزدت لها عاوتاني داك العسل. بالنسبه لهاد البصله هذه خليتها تهبطات وجبت ديك الطحانه اللي كنطحنوا بها وطحنتها شويه باش تبقى تجيني هكا هي صافي معلكه. ها هي هنا كنت طحنتها. انا سولوني واحد المره الاخوات انا تقدروا تطحنوها. هنا درت 8 د البيضات اخواتي، يعني تبارك الله هاد 8 د البيضات مع هاد سميتو كتزكات كميه، يعني كتجي اكثر. ما بغيتوش ديروا البيض ما ديروش اخواتي، لكن والله الا كتزكى الكميه وكتشوفوا شحال تبارك الله خرجت ليا. وبالخصوص كيعطيها البنه، يعني شوفوا هاد تبارك الله هاد الشيء هذا مع البيض مع الدجاج راه كتعطي واحد التعليكه ما شاء الله. هانتوما كتخليوه حتى كينشف البيض ماشي يبقى عاوتاني مية. على هاد الشكل هذا صافي كنكون فرتت داك الدجاج برد، كلشي برد هانتوما. وغادي نزيد عليه الدجاج ونحرك. كتدخل ديك البنه نتاع ديك الشرموله وداكشي كيدخل كامل في الدجاج، تخليوش الدجاج هكاك ناشف. بالنسبه للبسطيله الكبيره كيديروا الدجاج الاول عاد البيض من الفوق ومن بعد عاد اللوز من الفوق، يعني كيديروا 3 طبقات. مهما بسطيلات صغار انا كنخلط كلشي ضربه واحده، غير اللوز اللي كنديرو من بعد بوحديته. كتجي معلكه كتجي غزاله صافي على هذا الشكل هذا. المهم نحركوها مزيان. هنا بالنسبه للوز غادي نزيد عليه شويه د القرفه حتى هو، وغادي نزيد عليه داك السيرو اولا العسل اولا السكر. انا درت له دابا السيرو هذا صحي زعما شويه اكثر لهذا كنمشي له كنخدمو بزاف. وهنايا واحد المعلقه كبيره نتاع زبده حيوانيه خوتي، ما درتش المارغرين، ما كنديرش انا المارغرين في هاد الوصفات. صافي هنا كنرجعوا الورقه المعتمده عندي اللي وريتها لكم شحال من مره اخواتي، الورقه نتاع الشينوا. راها كاينه في كل بلاد، كاينه في البلاد العرب، في المغرب، في مرجان، في كارفور اولا في بيم. المهم كيبيعوها في المحلات التجاريه الكبرى. الاخوات واخا كنقول لكم كلشي من بعد كتبقاو تسولوا لي عليها، راها موجوده اخواتي في كل بلاد كاينه. كنشوف الاخوات في المغرب كيخدموا بها، في اي بلاد كيخدموا بها، غير هي كتكون السميه ديالها يعني سميه وحده اخرى، اما الشكل كتكون في المجمد، ما كتكونش كتباع يعني كتكون في المكان تاع المجمد. وبالنسبه للاخوات اللي كيقولوا لي حاجه كتخرجيها من المجمد وترجعيها للمجمد، راه هكا كيخدموها اخواتي، راه حتى الشينوا كيخدموا بهذه الطريقه. كتكون في المجمد كيخرجوها كيخدموا بها اللومبيا ومن بعد كيرجعوا داك اللومبيا ديالهم للمجمد. الا خفتوا من ورقه، يعني ورقه باش غنخاف منها، بنادم كيخاف من مثلا من الدجاج الا خرجتيه من المجمد ورجعتيه، ولا اللحم، ماشي ورقه هكايا غادي دير شي حاجه، والله اعلم. المهم خفتوا منها، شمعوا هاد البسطيلات مثلا، شمعوهم في الفران، كتحسوا بديك الورقه طابت وكترجعوها للمجمد وصافي، وهنا تفادينا المشكل ان شاء الله. اخواتي انا درتهم على هاد الطريقه هذه مربعين، كيعجبوني بهذا الشكل هذا. درتهم معكم العام اللي فات بطريقه اخرى كذلك.
وزيدون انا كنحضرهم يعني كل عام، يعني ضروري غادي نشاركها معكم، واخا نكون درتها راه غادي نعاودها. هكا كتني الورقه الاولى. بالنسبه للورقه ملي كتشوفوها مثلا كبيره كتقطعوا لها شويه الجوانب، راه كتكون فيها هي يعني كيكون فيها كتكون صغيره كتكون الكبيره كتكون المتوسطه. بالنسبه اللي بغيتو ديروا هادو المربعين شريو غير الصغيره صافي. وكنعاود نحطها عاوتاني مره اخرى، كنعاود الورقه، يعني جوج ورقات اللي كندير في الحبه. اللي بغى يخدم بورقات الفيلو راه تخدموا بها، لكن انا هي حساسه شويه بزاف، يعني اللي بغى يخدم واحد الكميه. ورقات الفيلو حساسه صراحه، ما انا كنفضل ورقات الفيلو نصايبها ونطيبها مباشره، ما نخليهاش في المجمد. هي حساسه وكتفزك، يعني الا درتو ورقات الفيلو خصكم ضروري طيبوهم شويه نص طيبه عاد تخبعوهم في المجمد. صافي اخواتي، نتوما كتشوفوا ما شاء الله الكميه اللي خرجت ليا، يعني كميه ما شاء الله، ومازال عاد واحد الصوينيه. انا كنديرهم مباشره في البلاستيك نتاع المجمد مباشره. كاين الاخوات اللي كيديرهم في صينيه كيخليهم حتى كيجمدوا عاد يديروهم في بلاستيكات، يعني ما يحتاجش الا ما كانت البلاستيكه هكا ما مزيرينش وبلاستيكه ناشفه وغتحطوهم، ما تحطوش على شي في المجمد، تحطوهم هكايا بوحديتهم هكا مفروق هكا كما يعني مفروقين حتى يجمدوا، عاد ديك الساعه ديروا شي على شي. سمحوا لي كيفاش كنشرح سمحوا لي وصافي. على هاد الشكل هذا اخواتي، شوفوا ما شاء الله الكميه اللي خرجت ليا ما شاء الله تبارك الله. الفيديو اللي فات درت معكم قنينطات اقتصاديا كذلك بالدجاج. اخوات اللي ما شافوش الفيديو يشوفوه، واحد الحشوه غزاله صراحه، جربوها الاخوات وعجبتهم بزاف. اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوفه. وحنا غادي ان شاء الله نديروا تحضيرات رمضان كاملين ان شاء الله باذن الله. هنا اخواتي واحد الصوينيه هكايا درتها عمرتها باش نوريكم الشكل ديالهم كيفاش كيجي، يعني ما يمكنش غادي ندير كلشي في المجمد، ضروري خصني نوريكم الشكل ديالهم كيفاش كيجيو. ها نتوما كتشوفوا الفرن على 180 درجه، كنخليهم حتى كيتحمروا على هذا الشكل هذا، لان العام اللي فات ما وريتكمش الطياب ديالهم. والاخوات كيسولوني واش كيتقلاو في الزيت. الاخوات البسطيلان ما كتقلاش في الزيت، يعني في الفرن. خرجتهم دهنتهم بالعسل ودرت لهم شويه تاع اللوز من الفوق. وها نتوما كتشوفوا كيفاش كيجيو، راه مازال سخونه ما شاء الله، كتجي مع